السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير وبخير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم عروض جديدة وميزات جداد من فلو. داير تخفيضات رائعة تقريبا 70% بمناسبة اقتراب رمضان. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب like واشتراك القناة باش يوصلكم ديما الجديد العروض. وكنبداو ان شاء الله بهاد الاحذية او الصباط. كما كتلاحظوا ال qualité ديالهم زوينة، الجلد ديالهم ممتاز ودايرين فيهم تخفيض. الثمن ديالهم 189 درهم. وكاين هذا الشكل هذا 149 درهم، دايرين فيه حتى هو تخفيض حيت الثمن ديالهم كان 249 درهم. وكاين هذا الشكل هذا، شوفوا السميله ديالو كيفاش دايرة، صراحة مزيونه جاية عالية. الثمن ديالو 189 درهم. شوفوا هذا الشكل هذا حتى هو الثمن ديالو 189 درهم. وصورت لكم حتى هاد السيكان، شوفوا الشكيلات ديالهم كلهم مزيونين. شوفوا معايا هاد الشكيل هذا، الجلد ديالهم ممتاز ودايرين فيهم تخفيض. الثمن ديالو 169 درهم. وكاين هاد الشكيل هذا في الباج حتى هو مزيون. شوفوا معايا الخدمة ديالو كيفاش متقونه، والثمن ديالو 144 درهم. وشوفوا معايا هاد الشكل هذا مزيون حتى هو الخدمة ديالو متقونه. في الواقع كيبان احسن من الكاميرا في الفيديو. الثمن ديالو 269 درهم. وكاين هاد الشكل هذا في ال pistache، شوفوا الشكل كيفاش مخدوم. الثمن ديالو 144 درهم. وكاين هاد الشكيلات هادو في اللوان، كاين هاد اللوين هذا في ال bleu، الثمن ديالو 239 درهم. وكاين هاد الشكل هذا بحال، وكاين هاد الشكل هذا الموديل ديالو مزيون، داخل فيه هاد اللوين ديال ال pistache الصراحة مزيون. الثمن ديالو 214 درهم. وكاين هاد الشنطات هادو جايين غير باللون الاسود. شوفوا الشكل ديالهم كيفاش مزيون، والجلد ديالهم ال qualité فيه ديالو رائعة. جايين بهذا الموديل، الثمن ديالو 269 درهم. وكاين هاد السيكان حتى هما في هذا الشكل اللون البيج، الثمن ديالو 279 درهم. وكاين هاد الشكل هذا الثمن ديالو 264 درهم. صورت لكم حتى هاد les valises دايرين فيهم برومو وفيهم الاحجام. بالنسبة لهاد الحجم الصغير الثمن ديالها 519 درهم، دايرين فيها تخفيض حيت كان الثمن ديالها 649 درهم. شوفوا الشكل ديالها شحال مزيون. صراحة ممتازة. وكاين هاد اللون هذا ال gris، الكيل ديالو ممتاز حتى هو، كاين فيه ديك الجراره ديالو. الثمن 499 درهم. كاين هذا الحجم المتوسط 599 درهم، كبر منها غير شوية. والحجم ديال الكبيرة فيهم الثمن ديالها 699 درهم. كاين الحجم المتوسط ديال هذه الثمن ديالها 599 درهم، حتى هي دايرين فيها تخفيض حيت كان الثمن ديالها 749 درهم. كاين الحجم الكبير ديال هذا الاسود الثمن ديالها 599 درهم. كلهم الصراحة مزيونين. كاين هاد البالطوفات او مشايات كيتلبسوا في الدار، الشكل ديالهم مزيون، فيهم اللوينات. الثمن ديالهم 89 درهم. وكاين هاد الشكل هذا. شوفوا السميله ديالهم كيفاش دايرة. الثمن ديالهم حتى هي 89 درهم، دايرين فيهم تخفيض. الثمن الاصلي ديالهم 179 درهم. شوفوا هاد اللوين هكا في الكحل كيفاش جاي مزيون، الثمن ديالو 69 درهم. وكاين هاد الشكل هذا، الثمن ديالو 99 درهم. وكاين هاد الشكيلات هادو ديال الاطفال، صراحة مزيونين، عجبوني صورتهم لكم. الثمن ديالهم 79 درهم، حتى هما دايرين فيهم تخفيض. وكاين هاد الشكل هذا، حتى اللوينات فيهم مبهجين، الثمن ديالهم 79 درهم حتى هادو. كاين هاد الشكل حتى هو 79. وكاين هاد الشكل هذا، حتى هو 69 درهم. وشوفوا هذا شحال مزيون، بحال شكل les bottes، الثمن ديالو 69 درهم. شوفوا كيف مقطن من الداخل. وهذا الشكل هذا 99 درهم. درت لكم على الاثمنه ديالهم كاملين. وكاين هذا الشكل هذا، الثمن ديالو 99 درهم. صورت لكم حتى هاد السبرديلات دايرين فيهم ال solde كما كتلاحظوا. شوفوا ال qualité ديالهم والسميله، الصراحة الخدمة فيهم متقونه. شوفوا الشكيلات ديالهم كلهم مزيونين. الثمن ديالهم 119 درهم. وكاين هاد الشكيلات هادو حتى هما دايرين فيهم تخفيض، الثمن ديالهم مناسب 189 درهم. كان الثمن ديالهم 349 درهم. وكاين هاد الشكل هذا في الباج حتى هو 189 درهم. وكاين هاد الشكل هذا حتى هو 149 درهم. شوفوا الخدمة ديالو كيفاش متقونه. صورت لكم حتى هاد التقاشر دايرين فيهم promo، ال série فيه 5 ديال اللوان، الثمن ديالهم 79 درهم. فيهم شكالات متنوعة. كاين هاد الشكل هذا 64 درهم، فيهم حتى هما 5. كاين هاد الشكل هذا حتى هو 64 درهم ديال البنيتات، فيهم القياسات. كاين هاد الشكل ب 49 درهم، فيهم 3 ديال اللوان. وكاين هاد السبرديلات هادو حتى هما دايرين فيهم برومو ديال البنات. فيهم القياسات. شوفوا هاد الشكيلات كلهم مزيونين، دايرين فيهم ال solde. الثمن ديالهم.